السلام عليكم خوتي، عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله في هذا الفيديو بين نهضر على هذا الامر، ان شاء الله ما نطولش عليكم. هذا الامر يخصنا كاع حنايا، سواء الرجال ولا النساء. هذا الامر اللي هو كاين واحد الناس في المناسبات ولا في الاعياد ولا بلا مناسبات ولا ما يعيطوش سواء صحابهم ولا فاميلتهم ولا مهم اخوالهم عمامهم خالاتهم، ما يعيطولهمش يسقسوا عليهم، يعيطوا يباركوا لهم، يعيطوا شغل. كاين واحد النقطة هذيك مش عارف، كاين الانسان شغل كي يشوف الناس ما عيطتلهش ولا هو تاني ما يعيطش، قال لنا ما عيطوليش هي انا تاني ما نعيطلهمش ما نسقسيش وكاع. هذا النقطة ماشي مليحة، خاصة من جهة الفاميليا، تقول هادو فاميلتي، لا هادو ماشي فاميلتي، ما عيطوليش ما نعيطلهمش وكاع. لا، ما تكونش كيما هكا. الانسان لازم له يراعي الظروف تاع الناس الاخرى. بالك هادو فاميلتك، بالك هذا الانسان، نهضروا لنا زعما الناس اللي تسكن بعيد وكاع، بالك هذاك الانسان ولا لا قدر الله عنده تليفون، طاح له تليفون، ال numéro téléphone تاعك انت روح له، ولا ما عندهاش كيدير ولا هي contacter. بالك هذا غير امره، هذا زعما حاجة ظروف، بالك هذا الانسان راه مريض، بالك راه يفوت في مرحلة صعيبة، بالك راه عنده امور واحد اخرين راه لاهي بيهم، بالك لا قدر الله ما حسيناش. كاين الناس اللي راها تخرج الصباح تجي عشية تجي عيانه، شغل ما ينجمش، ما عندهاش الوقت باش يعيط لك، ولا ما ينجمش، ولا يكون moral طايح له. الاحسن نعاون البنادم يراعي الظروف تاع خوه، هذا بما فيهم انا، حتى انا هذا الموضوع عليا انا ثاني صاي خوتي، ماشي زعما نهضر للناس الاخرين ولا انا ثاني هذا الموضوع هذا يمسني انا ثاني. لازم نراعوا الظروف تاع الناس الاخرين، سواء اصحابنا نعرفوهم كلنا نعرفوهم من قبل، سواء فاميلتنا ولا مرة الا حنايا هما ما عيطوناش، معليش انت عيط دير الاجر، انت ما فيها والو. الانسان يسعى في هذه الدنيا باش يدير اجر، خاصة بجيت الفاميليا وكاع، خاصة بجيت لهادو الفاميليا، عيط ما فيها والو، عيط سقسي، انت ما خاسر وتخسر انيتي ولا، ويكون قلبك زين، ما تخليش هذيك النقطة السوداء هذيك تكبر في قلبك اللي تولي تخليك تربي الحقد من جهة الناس، من جهة la famille وكاع. خاصتنا هذه الفئة بزاف، surtout من جهة la famille. شنو هذه الفئة؟ يقول لك لا ما نبغيش عمامي، ما نبغيش خوالي، ماشي مليحة، ماشي مليحة. ما تخليش هذاك النقطة السوداء قلت لك تتغلب عليك، ما تخليش قلبك يولي كحل، ما تربيش الحقد من جهة الناس. يكون لك انسان طبيعي، دير الخير، اسعى للخير، فعل الخير، normal، ديرها في وجه دير الاجر، ما تبقاش دير هاد الصوالح déjà اجر، ما تبقاش تدير الاجر، دير حسنات بهاد الصوالح، امر ساهل. تعيط تليفون، تعيط خالتي ولا خالي ولا عمي ولا عمتي، صاحبي، خويا، كذا. كاين اللي خوه ما يعيطلاش في العيد ولا، علاش؟ ما شغل صاي قلبك حال، قلبك حال، وين الانسان صاي ما ولاش يشوف في خوه، مش كيما هكا. كل واحد عنده ظروف، صاي كل واحد عنده ظروف، نراعوا لبعضياتنا ونخلو ديك المحبة تقعد، ماشي حاجة تاع تفشى تاع انيتي ولا قادر كاع نتايا ولا انا ولا الاخر ما عيطش وانت ما عيطلكش، هي صاي كلشي غادي ينقطع. بصح غادي كتر تاع انيتي وتعيط له وتهضر معاه ولا تعيط له في العيد تبارك له ولا كذا، غادي تعاود تقلع هذيك العلاقة من جديد، تولي محبة. même هو يقول لك كيف هذا عيط لي انا ما نعيطش، وخالتك وخالك وهي غادية. لازم نعاودو نحيو ديك العلاقة من جديد، ما فيها والو انت ولا انا، ولا نعاود نحيوها من جديد وهي غادية في وجه الله، تبقى ديك العلاقة وكاع. ما انت ما خاسر ولا تخسر انيتي، ولا انا ولا الاخر ما خاسرين ولا خسروا انيتي، ما فيها والو. المهم انا خوتي زعما بغيت نوصل هذا الموضوع، خاطر هذا الموضوع هذا شغل حساس بزاف، وشفنا فئة من الناس بزاف راها شغل واقعه في هذه، شغل هذا اللي البعد هذا ثاني على الدين وكاع، راك فاهم شغل ربي ما يبغيش هاد الصوالح. اي المهم انا درت هذا الفيديو، ان شاء الله نستفادوا منه اجمعين، وان شاء الله ما نكونش زعما وصلت رسالة ماشي نيشان ولا، والله المستعان. السلام عليكم، دمتم في رعاية الله.